ويا الريحاني، تونس ولا تنساني. اخوان، حاليا بمحطة الاتحاد، هاي محطة الاتحاد مال المترو، وراح نروح المول دبي. ابقوا ويانا تغطيتنا. شوفوا الازدحام، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا المترو صاير، يا ربي يبي. هم زين احنا ذاك ال side شو حيل، اي ما دام وقف، اي. اخوان، استقطع المترو هو 5 درهم اماراتي، يعني تقريبا 2.5 عراقي. كل محطة ولها سعر، يعني الاخر محطة اخر شيء 7.5 درهم، هاي الاخر محطة. زين، يعني تصعد من بداية المترو لنهايته هو 7.5 درهم، لكن المحطات القريبة تبدأ من 3 ل4 ل5. هو عنده system يعني مالتهم، وين ما تنزل يستقطع. أول ما تصعد تخلي البطاقة، ومن بالنهاية هم نفس الشيء، هم تخلي البطاقة. شوف يا محطة تريد تنزل بيها، يستقطع على قدر السعر مال المحطة اللي رايح لها. هسه رايحين احنا المول دبي. وانا هذا شلال مول دبي. وهذه قاعة تزلج دبي مول. يلا شوفوا، ما شاء الله الأطفال شلون مستمتعين والأجواء جميلة بدولة الإمارات. باعوا، هاي قدامكم الصورة واضحة إن شاء الله. انا اذا انزل هنا اصير خيوط هسه. يا اخي. حتى ما اقدر اوقف. لا يقدر يوقف، هاي قاعد يتدربون. صعبة، مو عبالكم سهلة. شو بدك تحكي؟ ايوه، هاي شلون؟ اخوان، هسه سالت اللي مسؤول على قسم التذاكر برج خليفه، هو التذكره لاخر برج 770، 770 رقم، يعني هيك تقريبا 760، 770، واللي بالنص 170، انتم قيسوا بعد. وهاي من هنا تطلعون المن النافوره راقصه، يعني انتم داخل المول، مول دبي، تطلعون من هنا النافوره راقصه.